السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيتكم عاوتاني فيديو جديد غادي نشارك معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم من هذا الفيديو، وغنتكلموا فيه ان شاء الله عن اللبان او التقش المغربي كما يسمى في الدول العربية بالتقش المغربي، وفي المغرب يسمى باللبان. غنتكلموا عليه ونعرفوا المعرفة ديالو، كيفاش غادي نعرفوا اللبان من الاصلي من المزور. ناخذ مثلا بحال هادي، عندنا واحد الكاس ديال الماء هنا، هذا فيه الملح وهذا ما فيهش الملح وهذا الملح. ناخذ وحده بحال هكذا نديروها في كاس ديال الماء، هذا ما فيهش الملح، كتصعد لتحت، ونديروها في هذا اللي فيه الملح كذلك كتصعد لتحت. يعني هذه ماشي لبانه حره، هذه ماشي لبانه. ديروا هذه هي ايضا كتصعد لتحت في الماء الحلو، نحيدوها من الكاس ديال الماء حلو، ناخدوها نحطوها في الكاس ديال الماء مالح، هنا كتصعد للفوق كتطوف الفوق. وكذلك هذه هنا كتوصل قاع الكاس، ناخدها من هنا نحولها للماء المالح، هنا كتطوف فوق الماء المالح. اما هادو مزورين، هادو بلاستيك. لاحظ معايا الفرق، هادو في قاع الكاس وهادو فوق الماء. هذا كل ما كان لدي اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.